خلاصة كتاب أسرار الإقناع والتأثير، كيف تحصل على موافقة الآخرين بسرعة فائقة. The Science of Influence. How to get anyone to say yes in 8 minutes or less. تأليف كيفن هوغن. الإقناع علم وفن. الإقناع هو أن تنجح في التأثير على شخص ما ليغير سلوكا أو رأيا أو منتجا أو خدمة أو أسلوبا في التعامل مع الآخرين، أي تريده أن يفعل شيئا مختلفا تماما عما اعتاد أن يفعله، أو أن يقول لك بسرعة نعم أو موافق. كي تحقق هذا بسلاسة يجب أن تعرف ما يؤثر فيه ويحفزه على تغيير مواقفه ليوافق على ما تقول. شخصية مزدوجة. هل لكل إنسان فعلا شخصيتان؟ هل نجمع في داخلنا بين الشيء ونقيضه؟ كلنا نملك عقلا واعيا وعقلا لا واعيا، بيد أنك لا تستطيع أن تتواصل مع عقلك اللاواعي تواصلا فعالا وحقيقيا حتى تحت تأثير التنويم المغناطيسي، على عكس عقلك الواعي. أكثر ما يثير الدهشة هنا هو أن عقليك الواعي واللاواعي يحملان صفات ومواقف ودوافع مختلفة بعضهما عن بعض، ولكل منهما سلوكياته الخاصة التي غالبا ما تتصارع بعضهما مع بعض. فقد يريد العقل الواعي الدقة والإتقان، بينما يطلب العقل اللاواعي الاستمتاع باللحظة الحالية أيا كانت العواقب اللاحقة. خصائص العقل الواعي: مستقبلي التفكير، طيع ومرن، يتأثر بالمعلومات الإيجابية، يتبع الحقائق، يشكل منظومة أحادية. خصائص العقل اللاواعي: آني التفكير، جامد ومتزمت، يتأثر بالمعلومات السلبية، يتبع الأنماط المتكررة، يشكل منظومة متعددة. يؤثر العقلان الواعي واللاواعي في سلوكيات المرء دون أن يؤثر بعضهما على بعض. لهذا السبب نقول أشياء مثل لا أعلم أو دعني أفكر في الأمر، ما يزيد من صعوبة فهمنا لأنفسنا وفهمنا للآخرين. هو كم الذكريات وكثافتها اللامتناهية التي نخزنها في كتلة صغيرة يبلغ وزنها 1400 جرام تقريبا. فالمخ ليس جهاز فيديو يسجل كل حدث نمر به، بل هو يشبه المستودع أو المخزن الكبير، حيث يقوم بتخزين ذكرياتنا ومعتقداتنا وترجماتها وتفسيرنا لها. الذكريات الزائفة شائعة أيضا، لدرجة أن كل محادثة نجريها قصيرة كانت أم طويلة تتضمن إشارة إلى ذكرى واحدة على الأقل لم يكن لها وجود من الأساس. تغيير النفس يبدأ بتغيير السلوك، مما يؤدي إلى تغيير المواقف والآراء، وهذا يعني أن عليك أن تدفع الآخرين إلى انتهاج سلوك معين كي تؤثر فيهم وتقنعهم. أول ما يجب عليك عمله لتغيير سلوكك أو سلوك الآخرين هو تغيير البيئة المحيطة، لأنك عندما تتحكم في هذه البيئة تستطيع فورا أن تشكل وتغرس سلوكا صار مرغوبا بعدما كان منبوذا. الثواني الأربع الأولى: لغة الجسد المتقنة ومظهرك الخارجي هما أكثر ما يضاعف من جاذبية شخصيتك وقدرتك على الإقناع، ويعلي من شأنك في عيون الآخرين. أمامك 4 ثوان فقط لتترك الانطباع الأول، والذي قد يدوم مدى الحياة لدى من يرونك أو يستمعون إليك. فقد أثبتت الدراسات أن الناس يحكمون عليك في النواحي العملية والشخصية خلال الثواني القليلة الأولى التي تتواصل فيها معهم لأول مرة، حيث تسجل عقولهم انطباعهم الأول عنك ويستخدمونه كمعيار مرجعي في أي تواصل يتم بينكما في المستقبل. أيا كان الانطباع الذي تريد أن تتركه في نفوسهم، احرص على أن يكون مخططا له بالشكل المناسب. نموذج دلتا. يتكون نموذج دلتا التأثيري من عدد من النقاط، كل نقطة تحمل رقما معينا كي تتمكن من تحديد مواطن قوتك ونقاط ضعفك فيها. أولا، تحقيق التجاوب. يقصد بالتجاوب أن يتحقق التواصل المتعادل أو المتوازن بينك وبين العميل. لكي تعرف ما إذا كان التجاوب موجودا بينكما أم لا، أجب عن هذا السؤال: هل يستجيب لي بشكل إيجابي؟ إن أجبت بنعم، يكون بينكما تجاوب واضح. عزز ذلك بأن تنمي في نفسك حس التعاطف والفضول تجاه الآخرين. ثانيا، بناء أسس الاستجابة. اكتشف اهتمامات العميل وميوله وهواياته، وإن لم تكن تفهم عنها شيئا بعد فتعلمها فورا. ثالثا، كسر الحاجز الجليدي. كيف تتواصل مع عملائك إذا كانوا قد تربوا منذ طفولتهم على ألا يتحدثوا مع الغرباء وألا يناقشوا أمور حياتهم الشخصية مع أحد؟ كيف يمكن أن يطمئنوا إليك ويثقوا بك؟ لا بد من اختراق حاجز الصمت القائم بينك وبينهم أولا. رابعا، التقليد. إذا كنت لا تعرف كيف تتواصل مع العميل، فالسبيل الأسلم هو تقليده، أي أن تكون أكثر شبها به فتتوافق آراؤكما. خامسا، الصوت. تحدث بنفس نبرة وسرعة الصوت التي يستخدمها العميل. سادسا، ضبط إيقاع التنفس. نظم وثبت إيقاع تنفسك مع العميل لتعزز التفاهم والتواصل بينكما. سابعا،
وضع الجسم. حاكي أو قلد أو ماثل وضع الجسم الذي يتخذه العميل. ثامنا، اتخاذ موقف قيادي. عليك الآن أن تتوقف عن التقليد وتمسك بزمام الأمور، فإن اتبعك العميل وقلدك فقد نجحت في تحقيق التجاوب بينكما على المستوى اللاواعي، ويمكنك أن تبدأ بتقديم عرض البيع فورا. تاسعا، القيادة الصوتية. إذا توحدت بنجاح مع شخصية العميل وجاءت تصرفاتك متوافقة ومتجاوبة مع تصرفاته، فسوف تتاح أمامك الفرصة لتؤثر فيه بتغيير خواصك الصوتية من حيث النبرة والسرعة. عاشرا، القيادة الحركية. إذا كان العميل متجاوبا ومنسجما معك فسيقلدك في أبسط الإيماءات والحركات الجسدية التي تقوم بها. 11، دعم العلاقات المتبادلة. فعل العطاء نفسه يساعد في تشكيل شخصية تميل إلى التعاطف والاهتمام بالآخرين، وهذا ما يشتريه العميل منك، شخصيتك المعطاءة. 12، تقديم المساعدة. أظهر ثقتك بالعميل من خلال مساعدته في أمر يخص عميلا لديه، بمعنى قدم له العون والمشورة بكل طريقة ممكنة حتى لو لم تكن ستستفيد بشكل مباشر. 13، تجربة مماثلة. يمكنك تحقيق أقصى استفادة بيعية ممكنة إذا كونت مخزونا من تجاربك ومواقفك السابقة مع العملاء الآخرين، فتحكي للعميل الحالي عن عميل آخر اشترى منك مؤخرا، على أن يكون الموقف حقيقيا وواقعيا ومماثلا. 14، الاحترام. بالاحترام تجني ما تريد، فلا تتجاهل قيمة الاحترام الصادق خلال عملية البيع. 15، الإبهار. أقصر مدة زمنية نقضيها مع العميل هي التي نقدم خلالها عرض البيع. ابدأ قويا وانتهي قويا، واجعل عرض منتجاتك أو خدماتك مبهرا وصادقا لتفوز. 16، الوفاء بأكثر مما وعدت. إذا وعدت العميل بشيء فاحرص على أن يحصل على ما وعدته به وأكثر. 17، عدم المبالغة. عندما تقدم عرضك لا تبالغ في وصف المنتج واتركه يتحدث عن نفسه. 18، تحري الدقة وأكثر قليلا. إذا كنت تعرف أن هذه السيارة ستنتقل بعميلك مسافة 19 ميلا لكل جالون من البنزين فأخبره بذلك، ثم اكشف له سرا لكنك إذا استخدمت زيت جو 1 فستزيد 3 أميال لكل جالون، وهذا يوفر عليك $100 سنويا. 19، التزم بالسرعة والبساطة والجودة. كبائع أو كمقدم خدمة صرت تعيش في عالم يريد فيه العميل كل شيء أرخص وأسرع وأسهل وأفخم. اقطع وعودا بما تستطيع أن تقدمه فقط، والتزم بوعدك، ثم تفوق على نفسك بأن تقدم أكثر مما يحلم به أو يتوقعه. 20، اليقظة. أعر انتباهك الكامل لكل كلمة يتفوه بها العميل، فخلال تلك اللحظات يكون هذا هو أهم شيء بالنسبة له، كما يجب أن يكون أهم شيء بالنسبة لك. المصداقية منبع الإقناع. المصداقية هي أساس عملية الإقناع، ولا يهم في البداية ما إن كنت تملك المصداقية بالفعل أم لا، المهم هو أن تبدو كذلك في أعين الآخرين. العوامل التي تؤثر على المصداقية: أولا، الكفاءة. ثانيا، الأهلية للثقة. ثالثا، الخبرة. رابعا، الجاذبية الشخصية. خامسا، الرزانة والعقلانية. سادسا، حب الآخرين ومجاملتهم والتفاعل معهم. كفاءتك شيء وإدراك الناس لها شيء آخر، فهما أمران منفصلان ومطلوبان معا، بمعنى أنك يجب أن تكون خبيرا فعلا وأن ينظر إليك الآخرون باعتبارك خبيرا. كيف تبني مصداقيتك؟ أولا، أظهر مستوى تعليمك ومعرفتك وخبرتك. ثانيا، تواصل مع الناس بسلاسة. ثالثا، سرع وتيرة حديثك. رابعا، استشهد بمواقف وأمثلة. خامسا، جادل ضد وجهة نظرك. سادسا، كن محبوبا. سابعا، استخدم الدعابة بحذر. كيف تترك انطباعات إيجابية لدى العملاء؟ أولا، حاول أن تكون أكثر أناقة وأفضل هنداما من عميلك. ثانيا، يشعر المرء بالاطمئنان والراحة عندما يجد تشابها بينه وبين الآخرين في المظهر أو الآراء أو القيم. اعرف قيم عملائك وآرائهم وحاول أن تكون على مستوى التوقعات. ثالثا، اظهر أمام العميل في أفضل صورة جسدية ونفسية ممكنة. رابعا، اعرف القيم التي تهم العميل وتعتبر شرطا لتعامله معك ووفرها في منتجاتك وخدماتك. خامسا، اعرف احتياجات العميل ومتطلباته في المنتج أو الخدمة التي تقدمها. سادسا، لاحظ سرعة العميل في التحدث والاستماع وحاول مجاراته. سابعا، عندما تلتقي امرأة أيا كان جنسك أنت، اخفض مستوى بصرك مقارنة بها
فالنساء يكن أكثر راحة وأقل رهبة عندما يكون مستوى بصرهن أعلى من المحيطين بهن. ثامنا، عندما ينفعل العميل احتفظ بهدوئك محاولا تغيير موقفه وسلوكه. تاسعا، اعرف مصطلحات المهنة التي يمارسها عميلك. عاشرا، اظهر اهتماما صادقا بعميلك وميوله وعمله. المنافسة قوة محركة للبقاء. تعلمنا من نظريات التطور البيولوجي أن المنافسة بين الأفراد أو الجماعات هي التي تنتقي طبيعيا الفائزين في المجتمع وتفني الخاسرين. عندما تحاول إقناع عميلك بشراء منتجاتك وخدماتك، داعب حلمه في امتلاك منتجات وخدمات تكسبه ميزة فريدة في مجتمعه أو ضد منافسيه. فالمنافسة جزء من غريزة البقاء لدى الإنسان. استراتيجية أوميجا. تستطيع اتباع استراتيجية أوميجا التي صممت خصيصا لتوهن مقاومة أو رفض أي شخص لرسالتك، وهي بذلك لا تهدف إلى إضافة قيمة إلى عرض البيع بقدر ما تهدف إلى الإقناع بالحكمة والتغلب على حالات الرفض لمجرد الرفض. هناك نوعان من المقاومة. الأول ينجم عن رد فعل مضاد تجاه كل ما ينتهك حرياتنا الشخصية في الاختيار أو اتخاذ القرار، أما الثاني فينجم عن شعور متوقع بالندم نتيجة رفض العرض أو الموافقة عليه. يلجأ الناس إلى المقاومة فيرفضون عرضا ما دون أن يعرفوا السبب وراء رفضهم، وإنما ينتابهم مجرد إحساس بأن هذا هو القرار الصائب. من الضروري ألا تسمح لكلمة لا بفرض نفسها، فإن سمعتها عليك أن تجردها فورا من أسلحتها وتأثيرها وقوتها. فما أن يعلن العميل على الملأ اتخاذه قرارا معينا يصبح من الصعب التأثير عليه لتغيير موقفه، فإن لم يفكر بتأن في احتمالات شعوره بالندم لاحقا فسيكون رد فعله التلقائي واختياره اللاواعي هو لا. وبما أن الرفض هو رد الفعل الأولي الذي ينتابه العميل، فالحل هو تخطي رد فعله هذا الذي يكون لا واعيا والتركيز على احتمالات شعوره بالندم، وهو شعور واع ومحكوم، فبهذا تزيد فرصتك في إقناعه. استراتيجية ألفا. استراتيجية ألفا تجعل العرض أكثر جاذبية وتضيف إليه قيمة، فهي عكس استراتيجية أوميجا التي تركز على تقليل المقاومة والرفض لدى العميل. ما يعيب استراتيجية أوميجا هو أن المقاومة تشبه المياه في الخزان، كلما استهلكنا منه جزءا كلما حل مكانه ماء جديد. في إحدى التجارب قسم الطلاب إلى فريقين بناء على إجابتهم عن بعض الأسئلة، فالأول ساذج والثاني متشكك، ثم أعيد تقسيمهما إلى 4 مجموعات فرعية. شاهدت المجموعة الأولى 7 مقاطع فيديو تعرض بعض مرشحي الانتخابات غير المعروفين وآرائهم ومواقفهم المختلفة. طلب من إحدى المجموعات التركيز أكثر على مقطع الفيديو الأول، وطلب من المجموعات الثلاث الأخرى توجيه جل انتباهها إلى مقطع الفيديو الأخير. لكن قبل عرض مقطع الفيديو الأخير عرض على مجموعتين من المجموعات الثلاث فيلم وثائقي عن جزر فيجي، وطلب التفكير بإيجابية عن جزر فيجي، في حين طلب من المجموعة الثانية إعداد قائمة بجميع الكوارث التي يمكن أن تقع لهم خلال رحلتهم إلى فيجي. وفي النهاية طلب من جميع المجموعات انتقاد كل إعلان وكل مرشح. استنفد الفريق الساذج طاقة المقاومة مبكرا خلال مشاهدته الإعلانات، فأصبح أقل انتقادا للمرشحين كلما عرض مقطع فيديو جديد، على الرغم من أن المقاطع عرضت بترتيب مختلف على أفراد مختلفين. كما تأثر رد فعلهم تجاه المقطع الأخير بالمنظور الذي شاهدوه من خلال الفيلم الوثائقي، فمن انتقدوا رحلة فيجي جاء رأيهم عن المرشح الأخير إيجابيا، ومن كان رأيهم إيجابيا عن الرحلة انتقدوا المرشح. أما رد فعل الفريق المتشكك فجاء مختلفا، حيث كان انتقادهم للمرشح الأول ضعيفا ثم زاد حدة وقوة بمرور الوقت رغم مشاهدتهم الفيلم الوثائقي عن جزر فيجي. الفكرة هي أنه يمكن استنزاف مقاومة الآخرين وإضعافها مبكرا، مما يقلل من فرص رفضهم لرسالتك وطلباتك. استراتيجية القدم في الباب. لن تستطيع إقناع أحد ما لم تقف أمامه وجها لوجه لتنقل إليه رسالتك. يمكنك اتباع استراتيجية القدم في الباب، وكأنك تضع قدمك في الباب كي تمنع العميل من أن يغلقه في وجهك. هدف هذه الاستراتيجية الحصول على موافقة العميل فيما يتعلق بعرض صغير واستدراجه كي يوافق على العرض الأهم والأكبر. ثبت أن تطبيق هذه الاستراتيجية يزيد من فرص قبول وموافقة العميل بنسبة 200%. هذه بعض أهم النتائج التي استخلصتها الدراسات. أولا، كلما كان الطلب الأول الذي وافق عليه العميل كبيرا كلما زادت فرصة موافقته على الطلب الثاني والأهم. ثانيا، لا تستخدم المال لشراء موافقة العميل على الطلب الأول، وإلا فلن تؤتي الاستراتيجية ثمارها. بعبارة أخرى،
لا تغري العميل بالمال كي يتعامل معك أو يشتري منتجاتك وخدماتك. ثالثا، يجب أن تكون النتيجة هي أن يفعل الطرف الثاني شيئا، لا أن يقول أو يعد بأنه سيفعل شيئا. رابعا، إذا كان العرض البيعي يخدم جوانب اجتماعية معينة، فالاحتمال الأرجح أن العميل سيوافق عليه مقارنة بما لو كان هدف العرض الربح فقط. المداخل الجديدة للإقناع. أولا، يتخذ العميل قرار الشراء بناء على طريقة صياغتك للعرض. ثانيا، يبذل العميل جهدا مضاعفا لتجنب الخسارة أكثر مما يبذل لتحقيق الربح. ثالثا، قلل الخيارات المطروحة على العميل لتزيد فرص البيع والإقناع. رابعا، حاول تغيير سلوكك ليتغير موقف العميل تجاه منتجاتك. خامسا، يبالغ المرء في تقدير قيمة ما يملك في معظم الأحيان. سادسا، الالتزام بالقيم والأخلاق أهم من إبهار العميل. سابعا، يحب الناس أن يكونوا دائما عند قمة الهرم. ثامنا، إقناع مجموعة من الناس أسهل من إقناع شخص واحد. تاسعا، يفعل الناس أي شيء ليكونوا جزءا من الكل. كيف تكون أكثر إقناعا وتأثيرا؟ أولا، أعطي العميل جزءا من نفسك أو من منتجاتك أو أفكارك أو خدماتك. عندما يمتلك المرء شيئا سيعتبره شيئا قيما مقارنة بنظرته إليه قبل امتلاكه. ثانيا، اخلق صورة لفظية في ذهن العميل بأن منتجاتك أو خدماتك أو أفكارك هي شيء يمتلكه بالفعل، فتصبح هي الوضع المألوف والمعتاد في ذهنه. مثلا، عندما تتمتع بخدماتنا في العناية بالحدائق، سنساعدك في التخلص من الحشائش الضارة التي لم تستطع الشركات الأخرى تخليصك منها. ثالثا، اخلق صورة لفظية في ذهن العميل تجعله يشعر بالتوتر إذا رفض التعامل معك. بعبارة أخرى، بين له ما سيخسره إن لم يستعن بك. رابعا، لا تخلط بين تكلفة الفرصة البديلة، وهي العائد الذي يضطر العميل إلى التخلي عنه بسبب اختياره بديلا آخر، وبين التكلفة الفعلية التي سيدفعها. تطبيق قوانين التأثير والإقناع. أولا، قانون التبادل. يعطيك أحد شيئا قيما، تكون استجابتك هي الرغبة في إعطائه شيئا قيما بالمقابل. إذا كان منتجك يتميز بالجودة العالية، فأرسل عينات منه إلى عملائك، وسوف يكونون أكثر رغبة في شرائه لاحقا، وذلك لسببين. الأول هو أنهم عندما يرونه سيتعرفون عليه كمنتج سبق لهم تجربته واستخدامه، فعقل الإنسان يميل إلى اختيار الأشياء المألوفة. السبب الثاني هو أنك عندما تعطي العميل شيئا فإنك تحفز فيه مشاعر التبادلية والمعاملة بالمثل، فيبادر ويعطيك شيئا بالمقابل. ثانيا، قانون الاختلاف. إذا كان هناك شيئان أو شخصان أو مكانان يختلفان بعضهما عن بعض وتواجدا متقاربين من حيث الزمان والمكان أو في ذهن العميل، فإن التباين بينهما يكون ملحوظا جدا، فيصبح من السهل أن نميز ونحدد أيهما نريده أكثر من الآخر. هل سبق لك أن مشيت في متجر للبقالة ورأيت عميلا يلتقط منتجين متنافسين ويضع كلا منهما في يد فيقلبهما من جميع الجوانب محاولا تحديد أيهما يجب شراؤه؟ هذا العميل يحتكم إلى قانون الاختلاف. قانون الاختلاف لا يعني أن سعرك سيكون دائما الأرخص، بل يعني أنك إذا وضعت منتجين أو خدمتين جنبا إلى جنب أو متقاربين زمانا أو مكانا أو ذهنيا، فسيرى العميل الاختلافات الجلية بينهما بوضوح، مما يساعده في اختيار أيهما يشتري بدلا من أن يسأل نفسه هل أشتري أم لا. ثالثا، قانون الأصدقاء. عندما يطلب منك أحد أن تفعل شيئا وأنت تثق في أن مصلحتك تهمه، فستشعر بالدافع إلى تنفيذ ما طلبه منك. اجعل العملاء يرونك كصديق يهتم بمصلحتهم، فبذلك ستزيد فرصتك في التأثير عليهم وإقناعهم. إذا أبرزت الجوانب السلبية في عرضك البيعي فستتحقق غايتين: أولا، تزداد مصداقيتك أمام العميل ويعتبرك أهلا للثقة. ثانيا، يشعر العميل بالاطمئنان لأنك وفرت عليه عناء البحث بنفسه عن أي عيوب في العرض. رابعا، قانون الندرة. عندما يشعر العميل أن منتجا سيحتاجه في المستقبل موجود بكميات محددة، ينتابه إحساس بأن قيمة هذا المنتج أكبر مما هي في الواقع. يطلق على هذا الإطار الذهني اسم ندرة العرض مقارنة بالطلب، وغالبا ما تكون طفولة أو عدم نضج العميل هي السبب. فعندما يكون العميل في سن الرابعة وهناك قطعة كيك واحدة في الطبق، يدرك أنه إذا تقدم شخص آخر وأخذ هذه القطعة فلن يبقى له شيء، فيصبح من الحتمي بالنسبة له الحصول على قطعة الكيك الأخيرة. ينشأ هذا الخوف لدينا منذ الصغر ويترسخ بمرور العمر، وبما أن تأثيره يتعمق في نفسياتنا،
فعليك أن تبتكر طرقا لاستغلاله بشكل إيجابي خلال عمليات البيع اليومية. مفاتيح التأثير في الآخرين: قدم تعليمات أو خطوات محددة عندما تحاول توجيه أحدهم أو التأثير على سلوكه. لا يكفي أن تنهاه عن ارتكاب فعل معين أو تأمره باتباع سلوك معين أو الحصول على وظيفة أو التأدب أو التزام الصمت، فكل ذلك نتيجته واحدة وهي الفشل طالما لم يعتمد على التعليمات الواضحة. لماذا يقولون لا؟ من الأسباب التي تجعل العميل يقول لا لمنتجاتك أو خدماتك هو أن هذا هو رد فعله الفوري والتلقائي الذي غالبا ما ينبع من تجاربه السابقة، فربما سبق له شراء هذا المنتج أو منتج مماثل واتضح لاحقا أن قراره كان خاطئا. 90% من حالات الرفض تنبع من هذه التجربة السابقة السلبية. لكي تقنع عميلك يجب أن تدرك أولا كيف يتخذ قراراته، وكيف يتذكر تجارب وخبرات الماضي، وكيف يتصور المستقبل. هذا ما يجهله معظم البائعين، مما يجعل عملية الإقناع لعبة حظ وأرقام هدفها الربح فقط، بدلا من أن يكون هدفها إغراء العملاء بالشراء. يجب أن تدرك أن العملاء أولا يتذكرون تجاربهم المهمة، خصوصا الكارثية منها. ثانيا يتذكرون نتائج تجاربهم. ثالثا لا يرون المستقبل بوضوح، فهم لا يعرفون بماذا سيشعرون عندما تحدث أمور معينة حتى لو كانوا يرغبون في حدوثها. رابعا يتذكرون كيف انتهت تجربتهم ويعممون هذه النهاية أو النتيجة على التجارب اللاحقة. بين للعميل كلا المستقبلين المحتملين اللذين سينتجان إذا استخدم منتجك أو اتبع النتائج التي استخلصها من تجاربه السابقة والمشاعر التي تكونت لديه، بدلا من أن يتبع المنطق الصحيح. بعبارة أخرى، لن يستطيع العميل أن يتخلص من خوفه من الخسارة ما لم يعرف ويحلل النتائج المحتملة. بعد ذلك انهي تفاعلك معه بصورة شديدة الوضوح عن المستقبل أو السيناريو الأقرب إلى الحدوث. إذا بالغت في رسم صورة وردية للمستقبل فستخسران معا، لأن العميل سيشعر أنك تتلاعب به وتستغله. أما إذا رسمت صورة واقعية للمستقبل فسيزيد احتمال اقتناعه واستجابته بالشكل الذي تريده. إتقان مهارات الإقناع: كل ما تشاهده أو تسمعه أو تقرأه أو تفكر فيه يؤثر على أفكارك وقراراتك وخطواتك. جرب ما يلي: كرر هذه الكلمة 5 مرات ثم واصل القراءة. دماء: ما لون إشارة المرور التي تعني أن الطريق سالك؟ هل قلت حمراء؟ عد إلى السؤال واقرأه ثانية. لا تندهش. إقناع العميل ودفعه إلى قبول رسالة معينة يبدأ بالانطباع الأول الذي يدوم طيلة التعامل بينكما في المستقبل. يتحقق هذا الانطباع بوعد أو وجه بشوش أو ابتسامة واسعة أو أي شيء آخر يمهد الساحة لكل ما هو آت بعد ذلك. سلوكياتك وكلماتك وردود أفعالك يتذكرها العميل ويستخدمها كمعيار لمقارنة أدائك فيما بعد. الأحداث الأولى في تجربة أو موقف ما هي التي تشكل مفاهيمنا عن كل ما يتبع هذه التجربة أو هذا الموقف، وهناك دراسات أثبتت أن آخر الأحداث تؤثر على مفاهيمنا ومعتقداتنا. غرس الخيارات في ذهن العميل: يمكنك أن تغرس خيارا معينا في رأس العميل. هذا الخيار يجب أن يكون شيئا فكر فيه العميل من قبل، فإن اختلق العميل هذا الخيار بنفسه فالأرجح أنه سيتصارع معه داخليا، لأنه يكون قد فكر في خيارات أخرى سوف يستدعيها ويتأرجح بينها متذبذبا. تخيل أنني قلت لك اختر أي رقم. أنا اخترت 61,000، فما هو الرقم الذي اخترته؟ الآن تخيل أنني قلت لشخص آخر اختر أي رقم. أنا اخترت الرقم 14. ستكون إجابة كل شخص مختلفة تماما، ففي الحالة الثانية نادرا ما سيختار الشخص رقما أكبر من 100، في حين أنه في الحالة الأولى سيختار رقما بالآلاف أو عشرات الآلاف وربما حتى بمئات الآلاف. في الحالتين أنت قمت بتحفيز الاستجابة عن طريق غرس خيار معين. في الحالة الأولى مطلوب منك اختيار رقم كبير، وفي الحالة الثانية مطلوب منك اختيار رقم صغير. وكلما ضغطت عليك لتعطيني ردك فورا جاء اختيارك مقاربا للنطاق الذي حددته أنا لك. ليس لهذه الأرقام أي معنى، ولكن لها تأثيرا مباشرا على الإيحاءات الممارسة عليك كعميل. الهدف من غرس خيارات معينة في ذهن العميل هو أنها تصبح جزءا من ذاكرتهم الدائمة، فيسهل عليك كبائع تكوين نقطة أساسية وربما مرجعية تبدأ من عندها عملية الإقناع. خيارات قليلة وأرباح كثيرة. إذا طرحت فكرتك أو منتجك أو خدمتك وسط 20 فكرة أو منتجا أو خدمة أخرى فلن يكون هناك فرق ملحوظ بينها. أما إذا عرضتها منفردة فستلمع وتصبح الأكثر وضوحا. حين تحصل على القرار الذي تريده من العميل يكون دورك قد انتهى وعليك الانتقال إلى عميل آخر. أما إذا سألته عن الأسباب التي دفعته إلى اتخاذ هذا القرار فربما ينقلب الأمر ضدك وتكون النتيجة معاكسة.
اتخذ بعض القرارات نيابة عن العملاء إذا أردت أن ترضي العميل وتغلق صفقة البيع وتدفعه إلى تكرار التعامل معك مستقبلا. قلص عدد الخيارات المطروحة أمامه. على سبيل المثال، لا تعرض عليه 100 بطاقة ملونة، واكتفي ب5 فقط. اكتشف قيمة أو أكثر من القيم التي يهتم بها العميل خلال تفاعله معك وحققها له، وإلا فلن يشعر بالرضا التام عن قراره. لا تجعل العميل يشعر بسذاجة أخطائه السابقة، وأكد له أن أي شخص مهما بلغ ذكاؤه وخبرته معرض للمرور بنفس تجربته وارتكاب نفس الخطأ. إذا دون وعي أو قصد أشعرت العميل بإيماءة أو إشارة جسدية واحدة بأنه ارتكب خطأ ساذجا أو تعرض للإهانة بأي شكل من الأشكال، فسيكون رده هو لا. كيف تحصل على موافقة العميل؟ كيف تقنع عميلا بأنك الحل المثالي لجميع مشكلاته، لا سيما إن كنت في بداية الطريق، بمعنى أنك طرحت لتوك خط إنتاج جديد؟ ما الذي يمكن أن يشجع العميل على الإنصات إليك أساسا؟ دون اهتمام العميل لن تكون أمامك فرصة للتأثير عليه. ولماذا يشتري منك إذا كان يتعامل منذ سنوات طويلة مع مورد آخر؟ هذه أسئلة خطيرة، ولذا يجب أن تتم عملية الإقناع في خطوات. أولا، اجذب انتباه العميل. ثانيا، حافظ على انتباهه. ثالثا، قدم وعودا جريئة. رابعا، افصل أي التزام سابق عن الالتزام الحالي. خامسا، قدم أكثر مما وعدت. سادسا، أبهر العميل حتى يتحدث عنك طوال الوقت أمام عملاء آخرين، وهذا ما يعرف بالتسويق الفيروسي. كيف تقتنع النساء بالشراء؟ أولا، لا تركز على تلبية احتياجاتها فقط، بل وعلى احتياجات المحيطين بها كذلك. ثانيا، دوافع البيع. طمئنها أنك تريد بصدق مساعدتها، وأن ما تعرضه هو الحل الأنسب وليس فرصة تستغلها لتجري صفقة بيع سريعة على حسابها. ثالثا، عدم التسرع. أتح لها تجربة المنتج قبل شرائه. رابعا، الكثير من التفاصيل. وفر لها جميع المعلومات والتفاصيل التي ترغب في معرفتها، وسهل عليها تصفحها سريعا. خامسا، الثقة والأمان. دون الثقة لن تستطيع إقناع أي امرأة. سادسا، توطيد العلاقات. إن لم تشتري منك فورا، حافظ على تواصلك معها حتى تعزز لديها الثقة بمنتجاتك وخدماتك. بعد الشراء، أكد لها أنه يمكنها الاعتماد عليك دائما. سابعا، خاطب مواهبها المتعددة. تستطيع المرأة التفوق في أكثر من عمل، وتبحث باستمرار عن طرق جديدة لإنجاز أعمالها بسهولة وسرعة. اقترح عليها بعض هذه الطرق لتؤدي عملها ببساطة ويسر. ثامنا، اجذب انتباهها بسرعة. النساء دائما مشغولات، ولذا فهن يتصفحن المعلومات بسرعة. إذا لم تكن سريعا في جذب انتباهها، فستبحث عن المعلومة في مكان آخر. تاسعا، استخدام البلاغة. لا تبع لها منتجا عاديا، بل اجعل المنتج في عينيها حلما تتوق إلى تحقيقه. منتجك حياتها أفضل وأسهل.